هاتي الشفاط بتاعك وحطيه عندك في فرن البوتاجاز وهترتاحي من تنظيفات العيد. النهارده بقى جايبالك فكره حلوه جدا هترجع الشفاط بتاعك جديد كانك لسه جايباه بالظبط، من غير ما تدعكي ولا تتعبي نفسك. انت هتفك الشفاط، شايفه بقى الحاجات الموجوده فيه، عارفه كده الدهون بقى والتساخات، بجد الكاميرا مش جايبه كل حاجه فيه. وهتحطيه كده عندك في فرن البوتاجاز وسيبيه عندك كام ساعه وهتلاقيه كده نضف وبقي معاكي زي الفل. شايفه بقى الجمال؟ الشفاط رجع جديد، كل حاجة كانت موجودة فيه تطلع كده معاكي في ثواني من غير ما تدعكي ولا تتعبي نفسك، بخلطة آمنة جدا. بس برضو السر كله في فرن البوتاجاز. يلا بقى بسرعة نشوف الأفكار بتاعتنا، عشان النهاردة الفيديو مليان أفكار كده هتفيدك جدا كده في تنظيفات العيد. كل سنة وانتم طيبين، بس ما تنسيش بقى تدعميني باللايك والاشتراك. ويلا بينا بقى نشوف الأفكار بتاعتنا النهاردة علشان مطولش عليك. اول حاجه تعالي نعمل الخلطه بتاعتنا. اول حاجه عايزاها منك حوالي كده ربع كده صابونه بلدي، بس تكون كبيره شويه، تكوني بشرها كده بالمبشره. بعد كده تحطي معلقتين كربوناتو، بس معلقتين كده حلوين كبار شويه. بعد كده تجيبي كيس بيكنج باودر، بس لازم تتاكدي ان هو مش منتهي الصلاحيه، ان هو يعني ايه الصلاحيه بتاعته شغاله معاكي. بعد كده تجيبي معلقه ملح ليمون، وكده معلقه او يعني ايه شويه كوركس الوان، وده اساسي عندنا في الخلطه النهارده. بعد كده تجيبي شويه بريل كده شويه حلوين، وتضربي كل الكلام ده ببعضه وهتلاقيه عامل معاكي كده زي المعجون. تمام. بعد كده تجيبي الشفاط بتاعنا. بصي يعني عايزه اقولك الدهون يعني كتيره، انا الشفاط ده بعمله كل شهر. بس انتي لو عندك الشفاط يعني ايه يعني متسخ اكتر من كده، ممكن تلينيه او تنقعيه كده لمده ساعه في طبق غسيل. هتجيبي كده ميه سخنه عليه، تنقعيه كده لمده ساعه يعني ساعتين عشان الدهون تفك معاكي. بس انا هنا يعني الدهون بتاعتي مش كتيره قوي فاشتغلت بيه على طول. بعد كده تجيبيه بقى وتجيبي الخلطة بتاعتنا وتبدأي بقى تدعكي كده وتوزعي الخلطة كويس جدا على كل حتة كده في الشفاط عندك. بالشكل ده هتدعكيها كويس جدا على الأماكن اللي موجود فيها الدهون. دي أكتر مكان كده موجود فيه دهون، يعني متراكم عليه دهون في الشفاط عندي. أكتر جزئية يعني هي الشبكة بتاعة الشفاط كده من بره. هدعكها كويس جدا، وكمان هعمل عليها الحاجات كلها بتاعة الشفاط عشان أي حاجة تقع كده تقع على الشبكة بتاعة الشفاط دي. بس برضو زي ما قلتلك لو انت عندك الدهون يعني كتيرة شوية، هتجيبي كده طبق وتحطي فيه الشفاط عندك وتنزلي عليه كده بمية سخنة وتسيبيه حوالي كده ساعة عشان بس الدهون تفك معاكي. بعد كده تشتغلي عليه كده عادي بالخلطة بتاعتنا. بعد كده احنا خلصناه خالص كده ودعكنا كل الاماكن بتاعة الشفاط كويس جدا. بعد كده تجيبي كيس كبير زي ده، اي كيس كبير كده موجود عندك، وتحطي فيه الشفاط بتاعك. هتحطي كل حاجة كده، كل الأجزاء بتاعة الشفاط هتحطيها كده في الكيس. بعد كده يلا بينا على الفرن بتاعتنا. بصي بقى يا ستي، الفرن دي أنا مشغلاها لمدة 10 دقايق، بعد كده طفيتها لغاية ما بقت دافية. بعد كده حطيت من تحت كده في الصاجة بتاعتها مية مغلية. ركزي معايا، الفرن دافية مش سخنة عشان ما تسيحش الكيس بتاعك. وتاني حاجة هتحطيها مية مغلية كده من تحت. السخونة بقى اللي طالعة من المية هتسخن الكيس اللي احنا حاطين فيه الشفاط، وهتخلي الخلطة كده بتاعتنا تسخن وتطلع لك كده وتفتت لك كل الدهون الموجودة عندك. انا سبته كده حوالي ساعتين، بعد كده رجعت له. شايفة بقى عامل ازاي الخلطة كده بقت عاملة زي الكريمة، بقت عاملة زي المعجون بالظبط. ثواني بس نجيب سلكة كده، دي سلكة ناعمة. شايفة بقى كل حاجة بتطلع معاكي، عارفة يعني من غير ما تدعكي ولا تتعبي ولا اي حاجة. شايفة بقى الجمال؟ بتطلع كده معاكي بكل سهولة. الفكرة كلها السخونة بقى في البوتاجاز، الكتمة اللي كانت موجودة فيه مع البخار المية اللي كان طالع من المية المغلية اللي احنا حطيناها، هي اللي هتدوب لك الدهون. وكمان الخلطة بتاعتنا يعني مع السخونة بتشتغل كده كويس جدا مع بعض، وبتفتت لك اي دهون موجودة كده عندك في الشفاط. زي ما انت شايفة كده كل حاجة كده قدامك، والوصفة حلوة جدا وآمنة جدا، مش هتتعب لك صدرك ولا اي حاجة. تعالي بس كده نشوف الشفاط بتاعنا بقى، الحتة اللي كانت متسخة معانا شايفة بقت عاملة ازاي. المعجون بقى اللي عملناه عايزة اقولك سيح لك الدهون كده. بصراحة وصفة حلوة جدا، جربيها بجد مش هتندمي وهتدعيلي عليها. شايفة بقى كل حاجة بتطلع معاكي. ثواني بس اجيب لك منديل عشان اوريكي ان هي بتطلع كده من غير ما تدعكي ولا تعملي اي حاجة فيها. بصي كل حاجة بتنضف معاكي، بجد هترجع لك الشفاط بتاعك جديد. بصي عاملة ازاي، وكمان الحتت الضيقة دي هوريها لك ان هي بتطلع معاكي الحتت دي. بص الحتت الصغيرة دي
شايفة كده بتطلعيها من غير فرشة ومن غير سلكة ومن غير اي حاجة. وكمان الجوانب بتاعة الشفاط كده هتطلعيها باي فرشة كده عريضة عندك. هتروحي بقى تجيبيه كده على الحوضة عندك وتدعكيه كده، او مش تدعكيه انت، يا دوبك بس هتمشي الفرشة كده هتلاقيه نضف معاكي على طول. شايفة كده نور معانا ونضف كأنك لسه شارياه بالظبط. جربي الفكرة دي بجد، الوصفة دي بجد هتعجبك جدا. وكمان الوصفة دي تنفع للفرن بتاعة البوتاجاز، هتعمليها هي بنفس المكونات بتاعتها. بس انت هتسخني الفرن شوية قبل ما تشتغلي عليها، يا دوبك تدفيها شوية. بعد كده تدعكي الوصفة بتاعتنا عليها وتسيبيها مثلا ساعة، بعد كده ترجعي لها هتلاقي الفرن بتاعك بأي دهون موجودة فيه هتطلع كده معاكي على طول. بجد يا جماعة الوصفة دي سحرية لأي حاجة كده انت عايزة تنضفيها. جربيها كده وان شاء الله هتعجبك جدا. نيجي بعد كده، لو انت بقى عايزه تغسلي السجاد بتاعك، انا انصحك انك ما تستخدميش اي فرشه للسجاد عشان الوبره بتاعه السجاد بتاعتك ما تبص منك. احسن حاجه تستخدمي المساحه بس من غير جلده. هتشيلي كده الجلده بتاعه المساحه وتستخدمي الوصفه اللي انت بتحبيها او بترتاحي ليها للسجاد، وتبداي بعد كده تدعكي بالمساحه. عايز اقولك هتخلصي بسرعه، وكمان هينضفها لك كويس جدا، ومش هتهلكي الوبره بتاعه السجاده بالشكل ده. جربيها كده وان شاء الله هتعجبك جدا. يلا بينا بقى نشوف الفكرة اللي بعد كده. عايزة كده منك طبق وتجيبي كده شوية مية وتحط عليها شوية كوريكس ألوان، وعليهم شوية شامبو أو شاور أي نوع موجود عندك. لو مش عندك هتجيبي حبة بريل كده صغيرين. بعد كده تجيبي معطر، أي معطر موجود عندك، وتجيبي زعافة كده تكون نظيفة. عايزة أقولك الزعافة دي حلوة جدا في تنظيف كده الستاير بتاعتك، أي أنواع ستاير عندك هتنضفيها كده على الناشف بالزعافة. هتدخلك كده في الثنايات بتاعت الستاير كده من فوق وتجيب لك اي ترابه موجوده فيها. وكمان مش هتحتاج انك تجيبي سلم او تجيبي كرسي، لا هي هتطول وتقصر معاكي على حسب الطول اللي انت عايزاه. جربيها بقى كده في تنظيفات العيد وان شاء الله هتنجز معاكي. نيجي بعد كده الفكره اللي معانا، هتجيبي اي شراب كده قديم عندك وتجيبي كده المساحه بتاعه الجردل الدوار. بعد كده تلبسي الشراب كده في المساحه، بص بالشكل ده. بعد كده تجيبي السلك ستانلس بس من النوعيه الناعمه دي المدوره، بلاش النوعيه الخشنه دي عشان بس ما تجرحيش السيراميك بتاعك. بعد كده تلبسي كده السلك بالمنظر ده للشراب، شايفه بالشكل ده. ودي بعد كده تغسلي بيها الحيطان كده بتاعه السيراميك عندك بتاعه المطبخ. عايزه اقولك هتنجز معاكي وتوفر عليكي وقت كتير. بس اهم حاجه اي خلطه انت تستخدميها لازم تشتغلي بيها وهي سخنه، عشان بس تفتتلك اي دهون موجوده كده عندك على السيراميك. وبعد كده ما تخلصي هتجيبي كده المساحه دي لو موجوده عندك عشان بس تنشفي كده السيراميك. لو مش موجوده عندك هتستخدمي المساحه العاديه وتحطي فيها اي شراب قديم عندك بالشكل ده. جربيها كده وان شاء الله هتعجبك. نيجي بعد كده لاخر فكره معانا، عشان بس تنضفي الحيطان اللي ليها كده الحز بتاعها كده من فوق، او عندك كده جبسن بورد وانتي عايزه تنضفيه كويس. احسن حاجه هتجيبي اي شراب قديم عندك، اي شراب رجالي كده موجود عندك يكون قديم، هتجيبيه وتبليه كده شويه ميه وتحطيه كده عندك على المساحه، وتمشي بقى بالسن كده بتاع الشراب على الحز او الوزره كده بتاعه الحيطه كده من فوق. عايزه اقولك هتطلع لك اي ترابه واي اتساخ كده موجود عندك في الحيطه. بصي هتمشي كده يعني بسن المساحه بالشكل ده عشان تطلعي اي تراب كده موجود عندك في كده الوزره او الحافه كده بتاعه الحيطه عندك. وبكده الافكار بتاعتنا خلصت النهارده. اتمنى انك تكوني استفدتي معايا، بس ما تنسيش بقى تدعميني باللايك والاشتراك. وكل سنه وانتم طيبين، واشوفكم بكره باذن الله، وسلام عليكم.